يا مساء الخير. أولا ألف ألف مبروك وشكرا يا ريس وشكرا يا أبطال قناة السويس، وألف مبروك عودة الملاحة في قناة السويس وعبور أول سفينة حاويات وسحب السفينة الجانحة ايفر جرين إلى منطقة البحيرات عشان هيشوفوا حالتها هتستحمل السفر ولا لأ، وحالة البدن بتاع السفينة، ويتم استكمال التحقيقات. وعشان نعرف ونوري العالم ان الخطأ خطأ قبطان وخطأ سفينة، وان القبطان ده سمعته سيئة، والعالم قال ان ده او مش اول حادثة للسفينة ولا القبطان، وسبق وعمل حادثة قبل كده في المانيا في 2019 وخبط في زورق كبير، وان هو كان ماشي بسرعة داخل قناة السويس، والكلام ده هنثبته في التحقيقات ومحدش يرمي علينا تهم ويقولوا المرشدين كانوا على متن السفينة. وكل الكلام اللي طلع يثبت ان المرشدين رأيهم استرشادي واستشاري، وان قيادة السفينة من مهام القبطان ومسؤوليته. الحكاية بقى اللي هتكلم فيها النهاردة ان انا شايف ان السفينة دي بعتت لنا رسالة تحذير غير مباشرة عشان احنا نهيئ نفسنا نستعد لا قدر الله لو حاجة زي كده حصلت تاني. وده الكلام اللي قاله مستشار الرئيس الفريق مهاب ممش رئيس هيئة قناة السويس السابق. لو عايز تعرف كل الكلام ده خليك معايا واتفرج للآخر. ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان توصلك كل الحلقات. ده برنامج كله الخير وانا رومي محمد. حابب اقول لكم ان الفرحة والمباركة والتهنئة دي ما كانتش في مصر، والدول كتيرة اشادت بالانجاز اللي احنا عملناه، وتهنئات الاخوة العرب كانت كتيرة جدا على تويتر ومن نجوم كبار وخلافه. حابب اقول تصريح للفريق اسامة ربيع، قالوا النهاردة لازم ناخده في بالنا وفي اعتبارنا. قال ان دي اول عملية تعويم على مستوى العالم لسفينة بدون تفريغ حمولتها. لو كان الموضوع ده هيتعمل بره كان هياخد فوق ال3 شهور، ولازم يفرغوا حمولة المركب بشكل كامل. الموضوع اللي انا عايز اتكلم فيه في الفيديو ده ان السفينة دي بعتت لنا رسائل غير مباشرة وتحذيرات غير مباشرة لازم ناخدها في بالنا ونفكر فيها. وده الكلام اللي قاله السيد مستشار الرئيس الفريق مهاب ممش رئيس هيئة قناة السويس السابق، لما قال في تصريح انه ممكن يكون في تفكير في اجراء تغييرات وتعديلات بالنسبة لحفر قناة السويس، وهيتم عرض الكلام ده والافكار دي على القيادة العليا على السيد الرئيس. ايه الحاجات والرسائل التحذيرات اللي انا شفت ان السفينة بعتتها لينا؟ اول حاجة بالنسبة للمعدات، احنا لازم نصنع او نشتري المعدات اللي احنا اضطرينا نستعين بيها دي. احنا استعنا بقطرتين، واحدة من هولندا واحدة من بلد تانية، والهولنديين طلعوا قالوا ان هم اللي قطروا السفينة، والكلام ده كله عشان ان الوقت كان مناسب. مجرد ما هم جم، مجرد ما المد اشتغل والقاطرات كلها اشتغلت، ونسيوا ان عدد القاطرات اللي كانت شغالة على سحب السفينة دي حوالي 14 قاطرة، وانا كنت راصد وقايل في اخر فيديو ان هم 9 قاطرات. المهم عشان بعد كده محدش يجي يقول احنا عملنا واحنا سوينا وياخد الشغل بتاعنا وشغل رجال قناة السويس اللي بنوجه لهم كل الشكر، ورجال الكراكات. قال ان تم تكريك حوالي 30,000 متر من الرمال عشان نفك السفينة من المقدمة ومن المؤخرة بتاعتها. تاني حاجة لازم نعمل تدريبات على سيناريوهات محتملة لنفس الموضوع، ونعمل تدريبات على سيناريوهات أسوأ. واللي أنا شايفه اللي هو الحمد لله اللي ربنا ما دخلناش فيه، اللي هو السيناريو الثالث اللي اتكلم عليه الفريق أسامة ربيع، اللي هو تفريغ السفينة من حمولتها. احنا لازم نجهز معداتنا ونجهز السفن لقد لو الموضوع ده اتكرر تاني واضطرينا نفرغ السفينة، لازم حاجتنا تبقى جاهزة. ونعمل تدريبات على الموضوع ده، العمال والموظفين يعملوا تدريبات وعلى أسوأ السيناريوهات كأنها مشروع حرب في الجيش، كأنها مشروع حرب في الجيش. تالت حاجة اللي هو قالها سيادة المستشار مهاب مش مستشار الرئيس، ان احنا لازم نفكر احنا هنعمل ايه في قناة السويس
هنعمقها ولا هنوسعها ولا هنعمل ايه عشان نتفادى الموضوع ده؟ هل لما السفينة تخش قناة السويس مثلا هنخلي المرشدين هم اللي يسوقوا السفينة وهم يبقوا المسؤولين عن الدخول وخروج السفن، ولا هنعمل زي ما احنا ماشيين نخلي قبطان السفينة هو المسؤول؟ حاجات كتيرة لازم نبتدي نفكر فيها، والمسؤولين والمختصين يبتدوا يكلمونا عنها، ونشوف هنعمل ايه عشان نستعد. موقف الحمد لله عدى بسلام، وما أردش إنه يحرجنا أمام العالم وأمام الشماتين وأمام الكارهين لمصر. الحمد لله وألف مبروك. وده كان برنامج كل الخير، وأنا رامي الحنا، ومع السلامة.